Beignet المخابز باسهل طريقه ووصفه ناجحه، كيجي خفيف ولذيذ وما شاربش الزيت. في واحد ال bol غنوضع 3 الكيسان ونص ديال الدقيق الابيض، راس معلقه ديال الملحه، معلقه صغيرة ديال خميره الخبز، جوج معالق كبار ديال السكر سنيده، معلقه كبيرة ديال الزبدة وبيضه كاملة وكيس ديال ال vanille، ونجمع المكونات بالحليب دافي. بالنسبة لهذا القياس اللي عطيتكم هز ليا كاس وربع ديال الحليب، وممكن اقل او اكثر على حسب النوعية ديال الدقيق. كندلك العجين مزيان حتى كيولي القوام ديالها على هذا الشكل، نغطيها ونخليها حتى كتخمر. من بعد ما تضاعف الحجم ديالها نزلها في سطح العمل، نرش شوية ديال الدقيق ونسرحها بالمدلك تكون شوية غليظة، كنقطعها بقطاعه دائريه، ومن بعد كنجيب شي غلاقه ولا شي قطاعه صغيرة وكنقطع الوسط بهذا الشكل هذا. كنهزهم مباشرة كنحطهم فوق ورق المطبخ، كنحطهم فوق واحد المنديل وكنغطيهم حتى كيختمروا. بعد كنقليهم في زيت سخونة، ضروري الزيت تكون سخونة باش ما يجيوكمش شاربين الزيت، حتى كيدهبوا من تحت وكنقلبهم من الجهة الاخرى. بعد ما كيطيبوا من جوج جوايه كنحيدهم ومباشرة كنوضعهم في السكر اللي مخلط مع كيس ديال ال vanille، وكنمرمدهم مزيان بهذا الشكل هذا، وكيجي هذا هو الشكل النهائي ديالهم. كيجيو مسفجين لذاذين وما شاربينش الزيت، وبالصحه والراحة.